اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. انا طالعه فين؟ انا كده المترو اهو. انا طلعت كده عند الاسعاف اهي، عزف شمال اهي كده الوكاله. بصوا هنعدي واوريها لكم. 55 بصوا دي 55. بصوا دي برضه اشكال هنا بقى زي ما انت عايزه. بصي الجاكيت ده برضه 55. بصوا دول 55 حاجات حلوه قوي برضه. بصوا ده رمادي، بصوا زي جيلي كده. بصوا البلوزه دي برضه 55. بصوا حاجات تحفه. بصوا وكم اهي وجميله. بصوا الاشكال هنا بقى تيجي زي ما انت عايزه. 35 يا جماعه. الاسعار هاديه شويه عشان خلاص الايه العيد خلص. كل سنه وانتم طيبين. بصوا دي 55 جنيه عامله ازاي. بصوا تحفه 55 ب 35 او سوري. بصوا ب 35 55 اللي كانت عندي هناك تحت الكوبري دي ب 35. بصوا عامله ازاي 35. اي حاجه من هنا ب 35. بصوا ده زي توب كده ب 35. بصوا ينفع توب كده تحت بلوزه شيك قوي 35. بصوا اي حاجه كده ب 35. بصوا دي برضو جميله قوي 35 جنيه. بصوا عامله ازاي. بصوا دي برضو تحفه ب 35 برضو. بصوا عامله ازاي وبطانه تحفه. بصوا 35 جنيه. بصوا عامله ازاي. الكم، بصوا الكم بتاعها. بصوا تحفه. بصوا دي هنا بقى تيجي زي ما انت عايزه، تنقي زي ما انت عايزه. كل الاذواق موجوده. دي حلوه قوي قوي برضو 35 جنيه. بصوا عامله ازاي. اللي بيحب الستانات، اللي بيحب القطن اهو. بصوا دي. بصوا لا دي بلياتشو عسل. بصوا البلوزه دي تحت الشيفون حلوه. بس كل الحاجات دي ب 35 جنيه. البلوزه ب 35 جنيه. اي بلوزه من دول ب 35 جنيه. اي بلوزه من دول ب 35 جنيه. الشميز ده برضو ب 35 جنيه. الابيض ده 35 جنيه. بصوا عامل ازاي. بس شكله بتاع مدرسه. بصوا الاشكال كل ده كده ب 35. وده برضو ب 35 اهو. بصوا سعر اهو برضو ب 35. تيجي هنا تنقي اللي انت عايزاه. بصوا الاشكال بلوزات برضو. بصوا بلوزات برضو حلوه قوي ب 35. بصوا دي ب 35. كل ده كده برضو ب 35. بصوا دي برضو ب 35. بصوا الشكل بتاعها. بصوا من تحت عامله ازاي. حاجات حلوه قوي. سعر حلو ب 35. ده البنطلون ده التايجر ده ب 35. سعر حلو قوي. بصوا هنا اهو نزلت ب 75 اهو شايفين. بصوا فساتين بقى كده. بصوا عامله ازاي. وديت اي فستان من دول ب 75. بصوا الاشكال. بصوا ده طويل ده. بصوا كالوشه ب 75. اي فستان من دول ب 75. بصوا ده زي جرد كده حلو قوي برضه ب 75. ده فستان ب 75. وده برضه فستان طويل. بصوا طبقتين اهو. بصوا 75.
ده ب75. اي حاجة هنا من على الستاند ب75. القميص ده برضو كده 75. ده صيفي حلو قوي. الفستان ده 75 برضو. اسعار بعد العيد نزلت الحمد لله شوية يعني. ده جردي برضو شجر كده. سنكت كده 75. ماكسي برضو. بصوا لحد فين 75. ده برضو وده برضو في السنكت 75. من تحت عامله ازاي. وده برضو حاجات حلوه. ده بكم اهو برضو ب75. ادوار بصوا ادوار كده. وده برضو بصوا عامل ازاي. وده بكم برضو. اسود اهو. بصوا بقى حاجات هنا تيجي دلوقتي تنقوا زي ما انتوا عايزين. بصوا المشجر ده كل ده كده. بصوا دي دي عامله ازاي تحفه. بصوا الحاجات دي تحت. بصوا ما تستوي قوي. شايفين برضو ب75. كل ده كده. في برضو ستاند تانية اهي برضو ب75. بصوا ده اهو حاجات تانية اهي. بصوا زي ما انتوا شايفين كده. بصوا ده بلوزة تحفة 75. دي برضو ب75. كم طويلة بصوا 75. ودي برضو 75. بصوا تحفة 75. بصوا شايفين ده برضو 75. حلو قوي. هنا بقى تيجي تنقي اللي انت عايزاه. بصوا البلوزه دي حلوه قوي برضو 75 وطويله. بصوا عامله ازاي 75. دي برضو 75. كل الحاجات دي 75. بصوا فستان. البلوزه دي 75. بصوا الشيكه بصوا عامله ازاي 75. ودي برضو كده ادوار اهي 75. كمها بصوا عامل ازاي 3 ادوار. بصوا دي برضو بس مش معلقين على الشماعه. بصوا دي تحفة برضو 75. بصوا بقى كل ده كده ب75. كل الحاجات دي تيجي تنقي اللي انت عايزاه. بصوا اشكال بقى والوان. بصوا الحاجات دي كلها. بصوا دي
حلو قوي برضو. شوفونات بصوا عامله ازاي، حلو قوي. كل ده كده ب75. انا موريتكوش كله كمان يعني. بصي بصي بصوا الحاجات دي، بصي دي برضو ب75. بصوا عامله ازاي، دي برضو 75. بصوا عامله ازاي، تحفه. 75 جنيه. بصوا حلو قوي اهي. بصوا السعر اهو. بصوا الاشكال دي بقى كلها زي ما انت عايزه، تيجي تنقي هنا زي ما انت عايزه. اشكال حلوه قوي وفساتين جميله. بصوا ده انا مش عارفه اطلع لكم كله، بس حاجات والله جميله قوي هتعجبكم يعني. بحب المشجر بقى اهو. السديات دي برضه حلوه قوي، الاسود الساده. بصوا البلوزه دي ورا. كل ده بقى كده. بصوا كل ده كده ب75. بصوا كل ده كده ب75. بصوا دي ب75. بصوا عامله ازاي، تحفه. بصوا الكلفه عامله ازاي. كل ده برضو 75. بصوا اوريك اهي 75 اهي. اوريك برضو الاشكال. بصوا دي تحفه 75. بصوا عامله ازاي، شيك قوي. في منها برضو ده، في اشكال كتير قوي. كلهم حلوين. بصوا دي عامله ازاي، بصوا شيك قوي. حاجات تحفه. بصوا ده زي جرد كده، شيك قوي. شوفي هنا بقى تنقي اللي انت عايزاه، هتلاقي بقى اشكال والوان. طبعا الجو هادي هنا خلاص بقى، زحمه العيد والكلام ده. كل سنه وانتم طيبين، خلاص العيد خلص، فهتلاقي الاسعار يعني ايه شويه مش زي لما كانت في رمضان. ادعو الله علينا وعليكم بالخير يا رب. بصوا كل ده بقى كده برضو ب75. بس اللي بتحب الستان، بصوا دي عامله ازاي 75. بصوا عامله ازاي 75 جنيه. ما فيهاش اي حاجه ولا اي دفوع ولا اي حاجه. بصوا بكم تحفه. بصوا واجي من ورا اهي عشان تسمع اهو. بصوا تحفه، في حاجات حلوه قوي. بصوا دي في اشكال جميله. بصوا دي اي حاجه من هنا ب75 جنيه. اي حاجه ب75. ديت برضو 75. الجاكيت ده ب75. بصوا المناطيل دي بقى بس البنطلون ب125. بصوا اللي هو الجيبه. بصوا اللي هو عامل زي الجيبه، بنطلون جيبه. المناطيل دي البنطلون ب125. بنطلون ب125. بصوا ده بنطلون برضو عايز مناسبة 125. المناطيل دي ب125. بنطلون ب125. بنطلون ب125 شايفين. اي بنطلون من دول ب125 جينز او عادي. ده برمودا ب125. 125. اي بنطلون من دول ب125. دي جيبه برضو ب125. كل دول كده. ودي برضو مناطيل ب125 جينز. بصوا عامله ازاي. بصوا ده عامل ازاي
125. حلوة أوي. 125. الجنس دي كلها ب125. بصوا 125. الأبيض ده ب125. الجنس ده ب125. كل ده كده مربعات ده ب125. شايفين؟ ده ب125. كل ده كده 125. بقولك مفيش فصال كمان. بصوا جاكيت تحفة 75. بصوا البلوزة دي ورقتها اهي. بصوا شايفين؟ فيها خرز كمان اهو عشان لو وقع. بصوا عاملة ازاي. بصوا تحفة 75 برضه. دي برضه مشجرة دي 75. بصوا عاملة ازاي. شيك قوي قوي. بصوا بصوا الكمها عامل ازاي. تحفة. الناس بقى اللي بتحب المربع. بصوا كل ده كده ب75. كل ده كده ب75 لحد التلاتة دول. بصوا التلاتة دول كده ب75. شايفينه 75. نفس الكلام اهو. ده برضو سلام ايه. وده برضو ب75 اهو. كل ده كده برضو. تايجر دي. بص المعلمة دي حاجات حلوة اوي يعني هتعجبك. بصوا دي كل ده كده ب75 زي ما انتم شايفين. اشكال حلوة اوي وحاجات حلوة اوي هتعجبك ان شاء الله.